حطيت واحد الصورة ديال الهام وعزيز، الممثلة المعروفة والمحبوبه، واللي شاركت مع سعيد الناصري مؤخرا في الفيلم ديال النايضه، وشفنا الصورة اللي تحطات في مجموعة ديال الصفحات انها ما عندهاش سكن وكتكون غير في بيت. وشفنا التعليقات ديال المواطنين، كل واحد وشنو تيقول. كاين اللي كيقول لك انا ساكنة في بيت، واحد تيقول لك انا ساكن في كوزينه وكنطيب فيها، واحد تيقول لك انا ساكن في مرحاض. كل واحد وفين ساكن. باقي ما استطاعش الانسان المغربي في القرن 21 انه يدير شقه ديال 50 متر فين يعيش. عباد الله، وباش مغربي؟ واش غير ب la carte؟ وعباد الله، راه شنو المواطن؟ هو اللي عنده موطن، هو اللي عنده واحد الموطن فين تيعيش، فين تينعس، فين كيمشي في العشية ملي كيجي مسكين من الخدمه، فين كيحط راسو، ولا حتى لا ما عندوش الخدمة تيلقى فين يحط راسو. راه هادشي ماشي معقول. تالين غنبقاو في هادشي هذا، تالين غنبقاو نسمعوا. حنا بغينا ننظموا كاس العالم وباقي الناس ساكنين في بيت. راه هادشي ماشي معقول.